هنسمع بقى. جميل يوسف، يلا يوسف. بس انا بس انا نفسي اسمع منك حاجه العدويه، بس انت بقى مش عايز. لا لو عايزه تسمع حضرتك عادي، مش مهم. عادي مش مهم ازاي يعني؟ انا حاسه انك عايز تغني واحده تانية. مش عايزه ابقى ست يعني دكتاتوريه وكده. طب تسمعي انت ممكن تغني لنا ايه العدويه؟ انت غنيت حاجه في ذا فويس العدويه صح؟ ما بلاش اللون ده معانا. ما بلاش اللون ده معانا عشان بس يعني لما ست ازهار تعمل اللون ده معاك تقول لها ايه؟ ما بلاش اللون ده معانا يا ست ازهار، يعني الولد ما طلبش بوسه ولا حاجه. لا طلب بوسه النهارده، قال لي هاتي بوسه. هاتي بوسه؟ طب خلاص بقى انت قلت. يلا يلا بقى عشان بس غني وماشي الناس تنسى. يلا بسرعه. ما بلاش اللون ده. يلا شو ولا ايه يا حبيبي؟ اي حاجه اللي يعجبك، اللي تختاره كله منك حلو يا يوسف. مش عارف. طب انتوا رايكم ايه؟ ما بلاش اللون ده معانا. ما بلاش اللون ده معانا، احنا بنحبها. انتوا بتحبوها؟ خلاص الست قالت لك بتحبها. يلا حاضر يا فندم. يا ليلى صباح الصباح يا ليل وراحت عليك بدري كل الخلايق بتورد وانا خيل مورد بدري ما بلاش اللون ده معانا راح تتعب قوي ويانا ولا احنا عشان مش قده تشتري وتبيع ثوانا ما بلاش اللون ده معانا بلاش ده معانا هتلون لي ويانا ما بلاش حركاتك دي امبارح كنت معانا سكر في حلاوة حنية حصل ايه مننا فينا توعدنا ولا بتجينا حصل ايه مننا توعدنا ولا بتجينا وتعدي ولا بتسال بكره لعطاك يعطينا ولا احنا عشان بنحبك تشتري وتبيع فوانا ما بلاش اللون ده معانا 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 بلاش ده معانا. قالي كنتي معاه سكر في حلاوه طحينيه وبعدين بقى تقولي لي كانت بوسه. انت كنتي اصلا موافقه من الاول وشكلي كنت معجبه. لا مش حقيقه طنط بصراحه. مش حقيقه؟ هي اللي حكيتني بصراحه. هي اللي بعد الصبح بقى. لا لا هو قال لك بلاش اللي انت معانا يا ازهار بقى خلاص بقى مش هينفع كده. حقيقي بجد؟ حقيقي بجد؟ ايوه. بابا على فكره برضه قال لي اوعى تخلق بالبيت. انا متخيله ان هو تحمليه تخلق من البيت ده قالك؟ لا مش قال لي عليك بجد يعني. انا بلاش اللون ده خطبته يعني تقول له ايوه خامل ما انت ما انت اللي قلت لي هاتي بوسه. هي خطيبته هي اللي بدأت فانت تروح تقول الكلام ده. هي اللي بدأت هي اللي انت عايز ان هي خطيبتي. خلي بالك انا مش ظلمك على فكره. هي مش ظلمك انت اللي ظالمني. انت اللي ظالمني. انا عيله صغيره. يا لهوي. بس انت مش عيله صغيره انت شاطره كده وكبيره وذكيه. مش عايزه تقولي لنا انا الذكيه؟ ماشي ماشي انت وعايزك بقى ايه بص. ده انا ليا حساب كمان في البيت.
انا مش عايزه اسيب الهواء.